السلام عليكم البنات، اتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم واحد الشوربه غزاله وصحيه، وجربوها وردوا لي الخبر. يلا حبيباتي على بركه الله. البنات كما تشوفوا معايا، هذا هو القشور ديال الكروفيت. غادي ناخذ داك الكروفيت غنقشروا طبيعه الحال، والقشور ديالو غنديرو متسلقوا باش نحصل على واحد الشور داك المرق ديال الكروفيت، يعني المرق اللي غادي يكفيني الشوربه ديالي ان شاء الله. نبداو حبيباتي. هنايا البنات بلا ما نكثر الفيديو، عندي واحد البصله محكوكه وعندي واحد مطيشه محكوكه، غنديرهم في الطاوه ديالي وغادي نديرهم ان شاء الله يطيبوا. هنا البنات عندي زلافه تاع الروز او كاس تاع الروز على حسب العائله اللي عندكم. هنايا عندنا واحد البزار، سكنجبير، الخرقوم. هادشي اللي عندنا البنات في العطريه. تيقونا البنات جربوا معايا وجربوا معايا الطريقه، راه سهل منها ما كاينش. هنا البنات عندي شويه ديال الكرافس وشويه ديال القزبر، ولكن غنخلي الكرافس للتزيين الاخر، منين في التزيين الاخر ديال الوصفه. البنات كما تنقول لكم حبيباتي، هنا عندي البصله ومطيشه. تنعمل واحد الكاس ما بين زيت البلديه وزيت المائده. هنا تنشحر ديك البصله ومطيشه مزيان، تشحروا كما تشوفوا. تنخلطهم بجوج، كل واحده تنديرها ببلاصه. تسير تشحروا تلقاها هما كما شفتوهم. البنات هنايا شحرت لي البصله وتشحرت لي المطيشه ديالي. هنا غادي ندير داك الزلافه ديال او التشوبينه ديال الروز. اللي ما بغاش يدير الروز يقدر يدير الشعريه، ولكن حتى الاخر عاد رمي الشعريه ولا اي حاجه مع دغيا تيطيبوا. انا تعجبني بالروز باش نكمل الوصفه ديالي تجيني مغذيه وحاجه زوينه، والعائله كلها تشربها ان شاء الله. ما علينا حبيباتي، نكملوا الوصفه ديالنا. كما قلت لكم، هنايا عندي ديك التشحيره انا تنشحر. عاد تقولي علاش رميت الروز بغيت نرميه باش البصله ومطيشه تيتشحروا بالزيت، بغيت داك الروز يتشحر باش تجيني كل حبه بوحدها. تبعوا معايا الوصفه وان شاء الله راه تعجبكم. كما قلت لكم حبيباتي، هنايا غيتشحر لي داك الروز مزيان، ومنين عاد يتشحر مع داك البصله ومطيشه ياخذوا الشكل اللي بغيت انايا. عاد نجيب على الحبيبات ديالي، غنجيب العطريه كما قلت لكم. هنا عندي سكنجبير، البزار، الخرقوم، الملحه. هادشي اللي عندي في العطريه. الملحه ما نكثروش منها البنات، حتى الاخر نذوقوا ونشوفوا. الا خصتنا نزيدوا حسن، الا خصتنا نزيدوا ولا نكمل عمروها ملحه ما نعرفوا ما نديروا. كما قلت لكم حبيباتي، جربوا هاد الشوربه وجربوها وتيقوني. الا العظيم ما تضروك ولا كنتي حاسه بالعيا ولا شي حاجه، شربيها وردي عليا الخبار. شنقول لكم حبيباتي، حديت ام غزال كما تنقول دائما. ما تعجبنيش نقول وصفه، تعجبني ندخل في المواضيع. هذه هي الطريقه ديال الشوربه ديالي اللي تنحاول نديرها فيما تنحس بالعيا او العائله ديالي. شي واحد من افراد العائله حس بالعيا تندير هاد الشوربه ديالي، فالحمد لله الحمد لله. هنا البنات غادي ندير داك القزبر والكرفس. في الاول غندير هاد الكميه، ولكن خليت واحد الكميه للتزيين. ها نتوما معايا ونكملوا الشوربه ديالنا دابا. هاد الوقيته هادي البصله يعني المكونات ديالي تشحروا كاملين. هنا غادي نجيب داك الماء، او الشوربه او سميتو هذاك الشوربه ديال داك المرق ديال الكروفيت. غادي نجيبو نصفيه مزيان ونديرو في المرقه ديالي اللي فيها المقادير اللي عطيتكم. هنا كما تشوفوا البنات، هذاك الكروفيت كله تبارك الله عطى داك المرق اللي بغيت انايا. البنات حتى كان عندكم المرقه خبوها. هنا البنات غنقول لكم شنو غنعمل في هذه الشوربه. هنا عندي الحوت، يعني الكروفيت الحجم الكبير، وعندي الحوت الابيض. البنات ما تنقولش لكم ضروري تشرو الكبير ولا تشرو الصغير، انا راه غنديرهم بجوج وعاد تشوفوهم. الحوت الابيض اللي عندكم او شويه ديال الكروفيت او نص رابعه اللي عجبكم. الحمد لله عندنا البياعات يعطيو اللي عجبكم، يعني تناخذهم تنقردهم. هادو راه خضرين غادي نشدهم نقردهم. وعندي الحوت الابيض هنا كما تشوفوا تا هو غادي نقردو. غنديروا البنات طريفات صغار اللي غادي يعز لينا على قد الشغيمه ديالنا او هنا البنات تقولوا لي شنو هو هذا. هذا الدجاج اصلا كان عندي وخليته لهاد الشوربه. هنا هذا الكرفس غنخليه على جانب. هنا الشعريه اصلا سلقتها بالملح وشويه البزار ودهنتها بالزبده وخليتها. هادو هما العناصر البنات اللي عندي في الشوربه ديالي، ولكن باقي واحد الحوت تا غادي نزيدو. انا قلت لكم البنات ناخذوا غير ربعه من الحاجه، ولا ناخذوا واحد الكميه ديال الفلوس فيها كل شيء. الحمد لله عندنا البائع ديال الحوت، الا قلت لهم اعطينا القد ما تيقولوش لا. هذه نعمه من عند الله. تبارك الله ما شاء الله. هنا البنات عندي الكراميل، يعني هنا غادي نجيبوه. قبل البنات ما قردتو التسميع عملته في واحد الزلافه
او تشوبينه او فاش ما عجبكم. درت فيه الحليب. ملي بغيت نبدا هاد المقادير ديال الشوربه عملت فيه الحليب وخليته سقطته مزيان وجبته وقردته كما تتشوفوا. وها هو الكروفيت اللي كان عندي، هي القشور ديالو اللي انا سلقت، هو هذا داك المرق ديال القشور ديال هذا الكروفيت. انا ما تيهمنيش يكون غليظ او يكون رقيق الكروفيت، المهم هي نستافدوا من هذاك الحوت ديالنا، هذا هو اهم حاجه واللي عندنا غادي نستعملوه. عاد تشوفوا هاد الشوربه عاد تقولوا لي حتى الدجاج راه مع الحوت، نقول لكم اياه جربوه، راه لذيذ وغزاله وصحيه كما تنقول لكم دائما. ما تنعطيش شي حاجه لما انا جربتها وانا تنديرها ليا انايا. هنا البنات كما تشوفوا الكميه ديال الدجاج، الكميه ديال الكروفيت، الكميه ديال الكراميل ها هما عندي. ها هو خالك ما تقولش الكروفيت راه عندي صغير ولا كبير، المهم عندك الكروفيت نقيه، استعملي القشور ديالو كما درتو مرق. والاخر ان شاء الله تشوفوا الطريقه نعمل. البنات الروز تيطيب، المرقه تطيب تحت الروز. هنايا غنجي نعطيكم العناصر الاخرين. هنا عندي ماتشات الحك، عندي داك المكونات ديال الحوت، الكراميل، الكروفيت، عندي الدجاج. هنا البنات كما تشوفوا هادو هما العناصر اللي عندي اللي غادي ندير تطيب الروز. انا نقولها لكم لا ما طابش الروز ما تعملوش هاد المقادير اللي عطيتكم. هنا البنات هاني ترميتك مطيشه كما تشوفوا. ها هو هنا كلشي تيطيب ليا، الروز تبارك الله راه طاب كما تشوفوا البنات، يعني كلشي عرميه. دجاج اخضر، دجاج طايب، ماشي مشكل. المهم هي هاد المقادير تبعوها راه تجي بنينه. كما قلت لكم البنات يكون عندنا الروز طاب. الا ما بغيتش البنات ندير الروز ما عاد يعجبنيش الروز، نقدر ندير الشعريه ولا انواع لي باط، غير هي تكون حتى الاخر. منين بغي نرمي العنصر الاخراني عاد نديرها ونقص البيضه نقص البوطه، وعاد ديك الساعه نحرك ونطيب بشويه دغيا تيطيب بحال الشعريه، بحال كي تنقول حنا نصر الطير، بحال بزاف الحاجات. ما علينا حبيباتي. هنا عاد نحرك هاد المقادير اللي عندي كما تشوفوا. ما نقولش لكم البنات على الريحه راه غزاله، وانتم كما تشوفوا انا اغلبيه ديال فيها زيت البلديه. هانتوما البنات داك الكروفيت، انواع الحوت اللي عندي تيقونوا داك الدجاج تيتقرط صغيور، راه تجي البنات لذيذه كما قلت لكم. منين نحسوا راسنا عيينا او عيانين هذا هي الدواء اللي غادي نديرو، راه رائعه تطلق لكل شيء، الكل يعني شوربه الحوت ما نقول لكمش عليها، عاد تشكروني عليها، وهذه انا مجربها ديما والحمد لله. فيما ترشق لي تنديرها او فيما تيكون شي حد يعني مدقدق وتيحس بالعيا تنقول كاين الدواء. هنا البنات عندي الشعريه الصينيه في الاخر تنقولها حتى الاخر، عاد تندير الشعريه الصينيه ديالي. نتمنى البنات الوصفه ديالي تعجبكم. البنات هنا راه ما نحركش، ما نحملش الطحين ولا نعمل نشا ولا نعمل شي حاجه، لا نزيد نكمل هاد الشوربه ديالي، نزيد نكمل ليها كما تنقولوا هاد الوصفه باش تجي تبارك الله صحيه ولذيذه. نعمل فيها الشوفان، هذاك الشوفان اصلا فيه داك النوع ديال النشا، عادي يجيب ليا الشوربه ديالي هي هذيك. ان الشوربه ما تجيش قاصحه نهائيا، الشوربه ديما تتبقى هكا جاريه او كي تنقولوا سائله بزاف. هذه هي الشوربه ديالنا البنات، نتمنىها تعجبكم، راه تجي غزاله وطيقوني رافقوها مع اي حاجه ولا هي هكا بوحدها، راه بركه تبارك الله ما شاء الله. وخلاص من جبنا نجيب واحد الزليفه ونشربوها ونتقلوا ونعسوا، عاد ردوا عليا الخبر وعاد تشوفوا لا شاطليق. كما قلت لكم حبيباتي شوربه غزاله فيها جميع الحوت، فيها المكونات ديال الدجاج، فيها كل شيء. نتمنى تعجبكم، الى اللقاء مره اخرى ان شاء الله. يلا حبيباتي تهلاو في ريسكم. هذه هي الشوربه ديالي من سالات. يلا حبيباتي نتمنى الشوربه ديالي تعجبكم، تجي رائعه وبصحتكم حبيباتي وبالتوفيق للجميع.